يلا شو بنعمل هون؟ انشر ثم حلل ثم اختزل. هي متطابقة شيء؟ لا هي بلا متطابقة تربيع فوق تربيع. تمام. ومن أي درجة؟ الدرجة الثانية. الأولى، الأولى زائد، الثانية ناقص، الثالثة قوسين، ولازم يكونوا مع بعضهم، يعني قوس وحد قوس، ما في إشارة بيناتهم. تمام. معناتها هي متطابقة أي وحدة؟ الأولى. الأولى. يلا ذكرنا فيها، بنربع الأول، نضرب هاد، نضرب هاد، بعدين نضربه باثنين، بعدين بنربع الأخير. هلا بنزل 3 X. ايه شو تربيعه؟ تربيع 3 9 X مربع. مربع. بعدين هي 4 و3 6، 4 و3 12، برجع بضربهم باثنين، باثنين 24، وبحط ال X طبعا. بربع الأخير قديش بيكون؟ الأخير 8، لا الأخير 16. 16. ايه. هلا بلاحظ إنه في رقم، طبعا هي القوس شو في قبله؟ رقم. رقم. شو إشارته؟ زائد. يعني ما بتتغير الإشارات جوا. شو لازم أعمل؟ انشر. شو يعني انشر؟ يعني اضرب. اضرب ايه. 5 ضرب 3. 5 ضرب 3 15. برافو. برجع 5 ب4 20. تمام لهون. هي نشرنا. التحليل آخر شيء. اختزل. شلون بختزل؟ الأرقام المتشابهة. في X تربيع. ايه. وين بهذا القسم في تربيع؟ ايه 4 X. وين 4 X؟ لا تربيع ما في. ما في، معناته هذا رح نزله مثل ما هو. طيب في X وحدة، يعني هيك أس واحد. وينه الثاني؟ في هي، وين الثاني؟ 24. ايه مع وحدة X هيك من أس واحد في بهذا القسم. ايه. وينه؟ 15 X. برافو. فبساوي هاد مع هاد، قديش بيطلع؟ الإشارات من بعضها، فبحط الإشارة نفسها، الإشارة نفسها ونجمع. ونجمع. 24 و15 اعتبري 39 X. تمام. هلا في أرقام رقم صحيح يعني بدون X، في 16 وشو في عنده؟ 20. في 20. 16 و20 مثل بعضها، الأكبر بس هون مثل بعضها بحطهم مثل تمام ونجمع. نجمع 30 36. تمام لهون. خلصنا هيك الأرقام، هيك بده يكون الترتيب. نرجع هلا للتحليل. هذا انت مالك اخذه. أول شغلة في عندي عامل مشترك، في عامل مشترك، يعني هون 3 X زائد 4، في بهذا القسم 3 X زائد 4. ايه. ليك 3 X زائد، معناتها بأخرج عامل مشترك اللي هو 3 X زائد 4. تمام. فتحت قوس كبير. هلا هدول تربيع، شو يعني؟ يعني 2. 3 X زائد 4 يعني 2 ضرب 3 X زائد 4، مو؟ ايه. يعني 2 هني. تمام. قيمة وحدة شو بيضل عندك؟ وحدة. واحد. مو؟ فهمت شلون؟ ايه. مو هي للتربيع يعني 2، قيمة وحدة منا عامل مشترك، شو بيضل منا؟ وحدة. واحد. فبنزلها. بنرجع قيمة هي عامل مشترك، شو بيضل منا؟ حل الآن منا عامل مشترك. قيمة 3 X زائد 4 عامل مشترك، شو بيضل منا؟ حط ايدك. بضل 4. مو 4، لا 3 X زائد 4 راحت. ايه. شو بضل منها؟ رقم. ما بضل. شوف شو في قبلها رقم، شو في قبلها رقم؟ 5. بضل منا زائد 5. زائد 5. فهمت لهون؟ ايه. تمام. هلا بنختزل هذا الرقم، مختزل يعني من اكسات مع اكسات وارقام مع ارقام، مو هيك؟ هلا هون في هي غير هي 3 X؟ لا، في رقم مع رقم، ايه في ايه. 4 وفي 5، تصير زائد 9. فهمت؟ تمام. بس هيك.